السلام عليكم. إذا نكملوا لا سيري ديكزارسيس في الدرس ديال لا décroissance radioactive. كنا خدمنا l'exercice 1, دابا ندوزو l'exercice 2. Par une série de transformations radioactives, l'uranium se transforme en plomb. Certaines étapes correspondent à une radioactivité alpha, les autres à une radioactivité bêta-. Alors l'uranium 238 باش يعطينا le plomb 206 بطبيعة الحال راه دازم plusieurs transformations radioactives يعني plusieurs désintégrations. كنهضروا هنايا على لا فامي راديواكتيف راه شفناها في الدرس. الوغ هاد لي ديزانتيغراسيون اللي وقعوا باش نحصلوا على هاد لو بلومب راهم اما دو تيب الفا ولا دو تيب بيتا موان. الوغ لا كيسيون écrire l'équation bilan global et déterminer le nombre de particules alpha et bêta moins émises. يعني خاصنا نعرفوا شحال ديزانتيغراسيون وقعات دو تيب الفا وشحال ديزانتيغراسيون دو تيب بيتا موان، لان كل ديزانتيغراسيون الفا راه كتكون émission d'une particule alpha يعني واحد نوايو ديليوم. كل ديزانتيغراسيون دو تيب بيتا موان راه كيكون émission d'un électron. يعني كنكتبوا l'uranium اللي عنده le nombre de charge 92, le nombre de masse 238 كيعطينا le plomb de nombre de charge 82, de nombre de masse 206 plus x يعني واحد le nombre ديال لي بارتيكول الفا. بارتيكول الفا يعني نوايو دو هيليوم دو 4 بلس y فوا لا بارتيكول بيتا موان. بيتا موان يعني الكترون موان 1 0. alors x هو لو نومبر ديال لي بارتيكول الفا émises و y le nombre des particules bêta moins émises، لأن هنايا كاين plusieurs désintégrations de type alpha et de type bêta. alors دابا خاصنا نحسبوا هاد x et y. إذا رجعوا لي لوا دو سودي اللي كيقولنا lors de ces transformations il y a conservation de nombre de nucléons et conservation de nombre de charges. alors le nombre de nucléons بالنسبة للuranium le nombre de nucléons c'est 238 كيعطينا هاد البلومب de nombre 206 plus alors هاد x غادي نضربوها في 4 c'est 4x plus 0 fois y. بالنسبة لا conservation de nombre de charge alors بالنسبة للuranium عندنا 92 est égal 82 plus 2x alors هاد x غادي نضربوها في 2 c'est 2x moins إذا هنا عندي moins 1 fois y c'est moins y وبالتالي غادي يكون عندي واحد لو سيستيم اللي غادي نقلب على x et y. اذا من هنا غادي نلقى x لان هنا عندي 0 y alors غادي نلقى لا فالور دو x غادي نعوضها هنايا غادي نلقاو لا فالور دو y في الاخر غادي نلقاو x est égal 8 et y est égal 6 يعني كاين 8 بارتيكول الفا et 6 بارتيكول بيتا موان. يعني هاد لي ترانسفورماسيون راديواكتيف اللي داز منهم l'uranium باش يعطينا لو بلومب راه كاين 8 désintégrations de type alpha et 6 désintégrations de type bêta moins. On douze la partie الثانية de l'exercice. 1 gramme d'uranium 238 a une activité de 12200 becquerel. Quelle est la demi-vie de cet isotope? وشنو عطاونا le nombre d'Avogadro ou la masse molaire d'uranium. إذا هنا غادي نرجعوا لي غولاسيون اللي عطاوكم في الدرس وغادي نشوفوا شنو اللي عطاونا وشنو طلبوا منا اننا نحسبوا. إذا هنا اللي مطلوب منا أننا نحسبوا لا دومي في يعني تي ان دومي. الوغ إما غادي نستعملوا هاد لا غولاسيون هادي ولا هادي بيسك دابا ما عندناش لا كورب باش نقولوا راه غادي نحسبوا هاد لا دومي في من لا كورب راه ما عندناش، يعني غادي نستعملوا غير هاد لا غولاسيون ولا هادي. نشوفوا دابا شنو عطاونا. أو عطاونا 1 غرام دورانيوم يعني عطاونا لا ماس، من بعد عطاونا لاكتيفيتي يعني ا0 وعطاونا لا ماس مولير الوغ هادي وعطاونا لو نيميرو اتوميك. الوغ دابا كيفاش غادي نجمعوا هاد لي غولاسيون كاملين باش نلقاو لا دومي في. الوغ في لا دومي في عندنا هنايا في هاد لا غولاسيون هادي عندنا لا كونستانت راديواكتيف هنا عندنا لا كونستانت دو طون. الوغ كنشوفوا بان ا0 ايت ايغال لامدا فوا ان 0 وبالتالي غادي نستعمل هادي لان فيها هاد لامدا. اذا نبداو بهاد لا غولاسيون هادي تي ان دومي. الوغ اون ا تي ان دومي ايت ايغال ال ان 2 divisé par lambda. دابا لامدا ما عندناش، منين غادي نجبدوها؟ غادي نجبدوها من هنا. alors ln 2 alors لامدا شنو هي a0 divisé par n0 غادي نعوضها هنايا a0 divisé par n0 يعني n0 غادي تولي البسط. واش عندنا n0؟ ما عندناش، ولكن شنو عطاونا؟ عطاونا قلنا لا ماس وعطاونا لو نيميرو اتوميك.
alors من هاد les deux relations غادي نجبد هاد n. إذا عندنا n يعني le nombre de noyaux divisé par le nombre d'Avogadro est égal la masse divisé par la masse molaire. alors من هنا غادي نجبدو هاد n ولا نرمزو لها مثلا ب n0. alors n0 est égal la masse fois le nombre d'Avogadro divisé par la masse molaire. alors غادي نعوضو هنايا تالي Tn demi est égal ln2 n0 راه هي la masse fois le nombre d'Avogadro divisé par la masse molaire عاد هاد A0 وبالتالي عندنا la masse عندنا le nombre d'Avogadro عندنا la masse molaire. alors غادي نعوضو بلي فالور باش نلقاو Tn demi. إذن فاش غادي تعوضو بالنسبه للماس راه غادي تخليوها بالغرام لان عندنا لا ماس مولير بالغرام باغ مول باش تختزلو بالغرام وهاد المول غتمشي مع المول موانزا وغادي تبقى لنا هاد تي ان دومي بسكوند. الوغ فاش غادي تحسبوا غادي تلقاو هاد لا فالور الوغ تي ان دومي est égal 1, تقريبا 44 fois 10 à la puissance 17 secondes. كما كتلاحظوا بالنسبه لهاد لا فالور راه كبيره بزاف يعني باش توقع لا ديزانتيغراسيون النص ديال لي نوايو اللي كانوا في لانستون انيسيال راه خاص دوز هاد المده كامله. اذا هاد المده هنايا راه حسبناها بسكوند باش نلقاو واحد لا فالور اللي هي صغيره شويه. مثلا بغينا نلقاوها بلو جور راه غادي نقسموها على 24 فوا 300 ولا 3600. الوغ هادي هي لا فالور يعني تي ان دومي هنايا غادي تكون بالجور. بغينا نلقاوها مثلا بلي زاني راه غادي نزيدو نقسموها على 365. الوغ غادي نلقاو اذا هنايا هاد تي ان دومي تقريبا 4.55 fois 10 à la puissance 9 اني اللي هي 4.55 مليار داني. يعني اليورانيوم عنده واحد لا دومي في اللي هي كبيره بزاف. En dessous l'exercice 3 on se propose à partir du graphe ci-dessous d'établir la loi de décroissance radioactive des nucléides. شنو كنقصدوا بعدا بان نوكلييد؟ ما هضرت لكمش عليها في الدرس. في الفيزيك نوكليير كنستعملوا بزاف هاد لو مو نوكلييد. شنو كنقصدوا بها؟ هو لونسومبل ديال لي نوايو اللي عندهم ميم نومبر دو بروتون اي ميم نومبر دو نوكليون يعني ميم نومبر دو نوترون. يعني كيكون عندهم حنا شفنا لي زيزوتوب كيتميزوا بميم نومبر دو بروتون مي عندهم لو نومبر دو ماس يعني لو نومبر دو نوكليون مختلف وبالتالي كيكون عندهم لو نومبر دو نوترون مختلف. بالنسبه للنوكلييد راه كيكون عندهم ميم زد و ميم ان و ميم ا يعني هو لونسومبل دي نوايو ايدونتيك. يعني مثلا هنا خدينا لو كربون 14 و لو كربون 12 ما غاديش نقولوا حنايا نوايو دو كربون. واش نوايو دو كربون 14 راه فيها لو نومبر ديال بروتون 6 و نومبر دو نوترون راه 8 و نوايو ديال كربون 12 راه فيها نومبر دو بروتون راه 6 و نومبر دو نوترون غادي يكون 6. يعني فاش كنهضروا هنا على نوكلييد راه كناخذوا واحد لونسومبل اللي فيها دي نوايو ايدونتيك لي نوايو ديالها بحال عندهم ميم زد ميم ان ميم ا. نرجعوا ليكزارسيس هنا عطاونا لا كورب اللي كيمثلنا لاكتيفيتي اون فونكسيون دو طون. الوغ rappelez la loi de décroissance donnant l'activité d'un radionucléide يعني radionucléide هو واحد nucléide radioactif en fonction du temps. alors la loi de décroissance اللي كيعطينا l'activité راه هو هذا يعني a de t est égal à 0 fois l'exponentielle ديال moins lambda t. a0 بطبيعة الحال هي l'activité à t est égal 0 يعني à l'instant initial. بالنسبه للامدا راه هي لا كونستانت راديواكتيف اللي لونيتي ديالها هي سكوند موان 1. دو غرافيكومون ديتيرميني لاكتيفيتي انيسيال اي لا دومي في تي ان دومي. او بالنسبه لاكتيفيتي انيسيال غادي نجبدوها قالوا لنا غرافيكومون غادي نمشيو لاكتيفيتي انيسيال يعني ا تي تيغال 0 غادي نشوفوا ا تي تيغال 0 شحال لاكتيفيتي راه هي 10 ونضربوها في 10 على بويسونس 3 بكلر. الوغ ا 0 est égal 10 à la puissance alors 10 fois 10 à la puissance 3 بكلر. بالنسبه لا دومي في يعني تي ان دومي حنا شنو كنعرفوا في الدرس بان تي ان دومي راه كتكون لي نوايو غيستون يعني في هاد تي ان دومي هو لا موتي ديال لي نوايو انيسيال. alors c'est n0 divisé par 2 وقلنا كنجيو لهاد لا كورب ولكن فاش كيكون عندنا n en fonction de t وكنشوفوا n0 divisé par 2
كنشوفوا فين جات وكنديروا لا بروجيكسيون وكنلقاو لو طون. مي هنايا عندنا لا كورب ديال لاكتيفيتي اون فونكسيون دو طون، يعني خصنا نلقاو دابا علاقه ما بين هاد تي ان دومي ولاكتيفيتي. alors شنو كنعرفوا حنايا؟ بان ا دو تي est égal à 0. اذا اما نستعملوا هذه ولا نستعملوا هذه اللي عندها علاقه مع ان، لان حنايا ان اللي عندنا العلاقه ديالها مع تي ان دومي. alors غادي نعوضوا ا دو تي بهاد لا غولاسيون هادي، سي لامدا فوا ان دو تي. او دابا الا بغينا نلقاو ا في هاد لو طون يعني تي ان دومي يعني لا دومي في، غادي نديرو هنايا تي غادي نعوضوها ب تي ان دومي. وبالنسبه لان في تي ان دومي راه هي ان زيرو ديفيزي بار دو، يعني غادي نعوضوها بان زيرو ديفيزي بار دو. غادي نلقاو بان هاد ا في هاد لو طون هذا سي ان سي لامدا فوا ان زيرو ديفيزي بار دو. بالنسبه للامدا فوا ان زيرو غادي نجبدوها مع هاد لي غولاسيون اللي شفنا في الدرس. لامدا فوا ان زيرو راه هي ا زيرو، وبالتالي ا في هاد تي ان دومي est égal, alors lambda fois 1 0 c'est A0 divisé par 2. وبالتالي دابا من حقنا نمشيو لا كورب ونشوفوا فينا هي هاد لا فالور A0 divisé par 2. alors A0 راه لقيناها هي 10 fois 10 à la puissance 3، غادي نقسموها على جوج غادي تعطينا هي 5 fois 10 à la puissance 3 بكلور. غادي نشوفوا فين جات هاد لا فالور 5، جات هنا. غادي نديروا لا بروجيكسيون على لا كورب، غنديروا لا بروجيكسيون على هاد لاكس دي طون يعني لاكس دي زابسيس، وبالتالي كنلقاو لو طون. هاد لو طون تي ان دومي يعني لا دومي في est égal 1، وما نساوش نضربوها في 10 à la puissance 2 secondes. En deuxième question 3, calculer la constante radioactive lambda en précisant son unité. alors on sait que حنا شنو عندنا في الدرس العلاقه ما بين لا دومي في et lambda. alors كنعرفوا بان تي ان دومي est égal ln2 divisé par lambda. بغينا دابا نحسبوا lambda، alors lambda est égal ln2 divisé par tn demi. نعوضوا tn demi بلا valeur ديالها، alors c'est 10 à la puissance 2 secondes. ونحسبوا غادي نلقاو lambda est égal 6,93 fois 10 à la puissance moins 3. وبالنسبه للونيتي alors هنايا هاد لو طون بسكوند، وبالتالي لونيتي غادي تكون ديالها هي سكوند موان 1. بالنسبه لكيسيون 4 graphiquement déterminer la constante du temps tau. alors باش نحددوا هاد طو graphiquement يعني هاد لو طون هذا خاصنا نشوفوا شحال لاكتيفيتي في هاد لو طون. alors غادي نحسبوها. عندنا a de t est égal à 0، alors غادي نخدموا لا غولاسيون الاولى c'est A0 fois l'exponentielle ديال موان لامدا تي. alors بغينا نحسبوا دابا حنايا هاد لاكتيفيتي في هاد لا كونستانت دو طون اللي هي طو. alors غادي نعوضوا هاد لو طون هنايا موان لامدا، alors تي غادي نعوضوها بطو. وحنا شنو كنعرفوا بان لامدا est égal 1 divisé par طو، يعني لامدا فوا طو est égal 1. وبالتالي هنا شحال غادي يسبقى لي؟ غادي يسبقى لي هنايا 1، وبالتالي لاكتيفيتي في هاد لو طون هذا راه هي A0 فوا ليكسبونونسيال ديال موان 1. غادي تحسبوها بالكالكولاتريس، غادي تلقاو ليكسبونونسيال د موان 1 سي 0,37، يعني لاكتيفيتي في هاد لو طون هذا سي A0. alors A0 راه حسبناها هي 10 فوا 10 à la puissance 3 بكلور، alors غادي نضربوها في 0,37 اللي غادي تعطينا هي 3,7 فوا 10 à la puissance 3. غنحددوا هاد لا فالور في لا كورب غادي تكون تقريبا سي 3,7، يعني غادي تكون هنايا. غادي نشوفوا فين غادي تقاطع مع لا كورب ونديروا لها لا بروجيكسيون. alors هنا سي 1,5 وبالتالي هنا تقريبا سي 1,4، يعني طو لقيناها دابا غرافيكومون est égal يعني هذه هي طو est égal 1,4 نضربوها في 10 à la puissance 2 secondes. alors question 5, quelle est la relation entre lambda et tau est-elle vérifiée dans ce cas? alors la relation راه قلناها بالنسبه للطو est égal 1 divisé par lambda. alors غادي نحسبوها بهاد لا ميثود هادي. alors غادي نحسبوا هاد طو لامدا راه لقيناها سي 6,93
fois 10 à la puissance moins 3. Alors, غادي نحسبوا هاد la valeur. نلقاو taux est égal à 1,44 fois 10 à la puissance 2 secondes. يعني تقريبا la même valeur اللي لقينا graphiquement. بالتالي la relation entre lambda et taux est vérifiée.